فرضا يعني لو كان يقول لك الآن في هذه اللحظات يعني عندك لقاء مع النبي صلى الله عليه وسلم. ما عنديش تعليق. يعني وش تطلبي منه مثلا؟ لو كان النبي صلى الله عليه وسلم بيننا الآن شعري تقدي تقولي له شعري تقدي تقولي له نحكي له شو وصلنا شو مدايرين مسلمين ما صالح اللي دايروا مسلمين ما سؤال يا حمدي، لو كان الحبيب عليه الصلاة والسلام موجود ايش كان سوى؟ كان ادى مين اول؟ لو كان موجود؟ مش قادر اقول لك صراحة. مش قادر اقول لك مش قادر اقول لك صراحة. الناس كلها كانت تحب بعضيها، اقل حاجة الناس كلها تحب بعضيها. اسيب الحاجات دي كلها واروح اصلي. لو الرسول موجود اروح اصلي. انا ما بصليش. اكذب عليك؟ ولا بصلي ولا بصليش. بس طب لو كان الرسول عليه الصلاة والسلام امامك امامي؟ ايوه ايش تقول له في دقيقة؟ يعني اجري تحت رجليه وابوسها. ايش تتوقع تقولي له لو قدر لك انه تجلس معاه لمدة دقيقة لوحدكم؟ سؤال صعب. لو اتمنى مجالسة النبي، يعني الواحد يتمناه في حلمه، بس لو الواقع لو علي أنا ياخذ بيشته يشيلني من الدنيا هذه، لو على حسابي.